السلام عليكم البنات، نتمنى انكم بخير وصحة. اليوم العشية مشيت مخر شوية Lidl مع المغرب، Lidl de Paris. حبيت نوريكم la nouveauté. جابوا هذوما نتاع هذايا démaquillant نتاع les yeux، تحفونا على الاخر، Nivea 2,99 euros. جابوا هذايا Monsieur Cuisine aussi 399 اورو. وجابوا l'extracteur de jus، هذه تعصر ال jus، تنحي الوسخ، معناها القشرة de côté، وتهبط ال jus pur. زادا كيما تشوفوا فما les crêpières. جابوا هذوما les raclettes وتعمل و grille en même temps. وفما les crêpières، الحقيقة مش محطوط عليهم السوم. les crêpières اللي تعمل الكريب. فما هذه تعمل مساج للساق 49,99 euros pour massage des pieds. وجابوا هذوما زاد نتاع مساج نتاع الرقبة من تالي، تحفونا على الاخر، appareil نتاع massage à nuque 29,99 euros. هذه باهيه، ظهر فيها باهيه للرقبه بالنسبة اللي عنده problème في الرقبه. وهذه فما زادا فما برشا des électroménagers باهيه، مثال كيف هذه blender chauffant 44,99 euros، تعصر ال jus والكل. زادا كيما تشوفوا جابوا المناشف toutes les couleurs، حلوين المناشف، فما في ال gris، فما في الروج، 7,99 euros. وفما هذوما زادا كيما تشوفوا فما les torchons، هذوما مناشف صغيرين نتاع تواليت زوز، mais le prix c'est pas marqué le prix على المناشف الصغار هذوكم les deux. Apparemment فما البروكلو، اليوم هزيت البروكلو، c'est 99 سنتيم. زادا جابوا هذيا كيما تشوفوا، هذه اللي تكدي aspirateur à vitres، هذه تعمل les vitres، 39,99 euros نتاع les vitres. زادا جابوا كيما تشوفوا فما هذه نتاع ال body balm، crème نتاع يدين واللحم، فيها اللوز وفيها بالارغان. وجابوا ال gamme هذه فيها شامبوان، فيها كريم، فهمت؟ الكريم هذه éclat crème de jour je crois ب 3,69 euros. زاد جابوا هذيا démaquillant eau micellaire، هذه اللي يمسحوا به الوجه micellaire. عندك ال gamme هذه تحفونا، فيها la crème زاده bio. كيما تشوفوا محلاها تحفونا، عجبتني، سبعة حسيلو 97% naturel، ومعاها الماء اللي يمسح الوجه. زاد فما هذا زاد gel mousse نتاع يعني نتاع الدوش، لكن هو موس تغسل بيه 1,79 euro، mousse de douche 1,78 euro. كيما تشوفوا زاد جابوا هذه trois en un، تعمل تنظف 149 euros، aspirateur trois en un، يعني elle aspire و elle nettoie والكل، فهمت؟ وجابوا aspirateur، هذه les aspirateurs وحدها، الاخرى اللي وريتها لكم trois en un، وهذيك aspirateur normal. جابوا زادا كيما تشوفوا فما نتاع الدوش، هذوما les rideaux de douche زادا je c'est 6,99 euros. Oui، فما les rideaux، فما في ال bleu، فما في ال gris. هذا ال gris، فما في ال bleu، les rideaux نتاع douche de salle de bain. واخر حاجة جابوا كيما تشوفوا on termine par chocolat، هذه 1,99 euro amande chocolatée. وهكا نوريكم شوية quelques nouveautés البنات في Lidl، ونمشيو cette semaine باش يجيبوا برشا حاجات.